سي بون. الوغ غادي نبداو نكريو لا باز دوني ديالنا. لا باز دوني ديالنا فوالا غادي نجدو واحد باز دوني جديد. عندي مثلا جيستيون ديال لي زاكسيدون نوفو، ها هي مايكروسوفت اكسيس باز دوني. فوالا غادي نسميوه مثلا جيستيون زاكسيدون. كيتسمع الصوت بعدا؟ الصوت كيتسمع؟ مزيان. فوالا قلنا غنكري اول حاجه شنو درت كرييت انا واحد الفيشي هو ديال اكسيس سميتو جيستيون دي زاكسيدون. مزيان. ثاني حاجه غادي ندخل لهذا الفيشي هذا. فوالا ها هو دخلت ليه اي غادي نبدا كرياسيون ديال لي طابل ديالي. كرياسيون ديال لي طابل بلا ديجا عندي انا واحد لي 4 طابله هما اون اكسل ديجا صاوبتهم. دونك شنو غندير تو سامبلومون غادي نجي فوالا دوني اكسترن وامبورطاسيون بقى نجي نامبورتي لي دوني. فوالا غادي نجي لهنا اكسل باركورير نمشي للبيرو تي بي هما طابل لاكسيدون هو الاولاني امبورتي واحد نوفيل طابل. هاهي نوفيل طابل. غادي نشوف هاد الشيء اللي عندي هنايا. فوالا بروميير لين كونتيان لي زونتيت. مزيان. فوالا هو بروميير لين كونتيان لي زونتيت. سي بون. وهنايا غادي ليسي هذا غادي نشوازي لي بروميير هو هاد الاي دي داكسيدون. اي فوالا سويفون تيرميني فيرمي. نفس الشيء بالنسبه للدوزيام طابلو d'importance. Suivant. لا ديما غادي نختار انا كلي بريمير ديالي هو لايدي د لامبورطونس. فوالا تيرميني. ها لو دوزيام طابل ديالي اجوتا. نزيدو التخوازيام طابل سالاري. ديما في نوفيل طابل ما غاديش نزيدو على شي طابل اخر انا اكزيست ديجا ما غاديش نكري ليزون. فوالا طابل سالاري جو فيريفي مزيان. بروميير لين كونتيان لي زونتيت. مزيان. فوالا غادي نختار دائما كلي بريمير ديالي هو لو ماتريكول. سويفون طابل سالاري. مزيان. اون نوتر عاوتاني كاتريام طابلو. كاتريام طابل اللي بقى عندي سيرفيس. فوالا غير سويفون. دائما كنختار شوازير ما بروبر كلي بريمير اللي هو الاي دي د سيرفيس اللي ديجا كاين هنا. فوالا سويفون اي تيرميني. سي بون. دابا نجي نفيريفي هاد لي طابل ديالي. فوالا مزيان. طابل داكسيدا هو عامر. مزيان. نجي مود كرياسيون نشوف هاد نيميرو اوتو. خصو يكون نيميرو اوتو. Lorsque veut entrer des données dans la table, il est impossible de changer de type des données. Ah oui. Même si vous n'avez pas encore ajouté les champs. Ah oui, ça c'est bon. معليش. Et ferme. Voilà, هذا هو باز دوني ديالي
فيه 4 طابلو ها هو. دابا غادي نمشي نكريي انا هذاك الفورميلير داكوي اللي كنا صاوبناه ديك المره. فين هو فورميلير داكوي اللي هو هذا. هاد الفورميلير داكوي اللي كنا صاوبناه هنايا، هادشي كامل اللي كنا صاوبناه، هاد لي فورميلير كاملين غنصاوبوهم هنا بلا سيبريسيون ديالو بلوس هذا كاع. هذا فينا هو كاع اللي كنا صاوبناه مزيان، كاع اللي فيه فورميلير سيبريسيون. فوالا حنا غادي نوصلوا لهاد ليطاب الاخرانيه دابا. سي بون. اوكي سي بون. حنا بغينا نوصلوا لهاد ليطاب الاخرانيه، سواء نخدم هادو فوالا جو في سيبريم. مازال دابا انا بغيت نكريي دي فورميلير بور اجوتي هاد اكسيدون. pour ajouter un accident important salarié et service. مزيان. غادي نبداو. قلنا اول حاجه كنجي كريي اسيسون دو فورميلير اكسيدون. شنو غادي ناجوتي في اكسيدون؟ قلنا الاي دي هو ان نيميرو اوتوماتيزي، دونك نيميرو اوتوماتيك، دونك انا ما كنتحكمش فيه، يعني اكسيس هو اللي كيزيدو، دونك ما غاديش نخدم به. دونك غادي نزيد دات داكسيدون، اور داكسيدون، اي ديوري داكسيدون. بقى لي الاي دي والامبورطونس ما كنزيدهمش هنايا، حتى كندخل الفورميلير ديالي عاد كنزيدهم بدي ليست دي غونو. علاش؟ لانهم سو سون دي كلي بريمير دوطخ طابلو. هنا سو سون دي كلي étrangères. سويفون كولون. فوالا. نسمي شنو الفورميلير ديالي، شنو غنسميتها الفورميلير؟ هي اجو اكسيدون. اجوتي اكسيدون. اجوتي اكسيدون. فوالا تيرميني. فوالا هي الفورميلير ديالي. الفورميلير ديالي مزيانه. فوالا غادي اول حاجه غادي نقاد هاد لا ميزون فورم ديالها هادشي كامل. اول حاجه غادي نمشي المود كرياسيون باش نقاد انا هاد مود كرياسيون. فوالا اول حاجه هاد الشيء هذا اللي عندنا هنايا افيشاج مود كرياسيون. فوالا في دو بروبريتي شنو خصني؟ فورميلير فوالا هو الفورميلير سيليكتور فورما افيشي لو سيليكتور. ها هو نحيدوه داك السيليكتور اللي في الجنب. من بعد لي دوني اونطري دوني، اونطري دوني غادي نديرو ليها وي. سي بون. من بعد كيبقى ليا مثلا هاد اور هذا اور فورما. عندنا هنا افيشي لي سيليكتور دات غادي نحيدوها من هنا. علاش؟ لان عندنا اور جامي. غادي ندير لها هاد اور غادي ندير لها دوني. غادي نجيو لهنا غادي نقلبو على لا مارك سيزي اللي حيت هي بويسك انور نردوها هنايا. فوالا تيرميني. قد لا ميزون فورم الاولانيه. فوالا نديرو ليهم لي تيتر اون روج لو ريست اون بلو. اي هذا بانسو. سي بون ديزاكتيف بانسو. قادو غير هاد لا فورم هادي ديالهم باش يبانو لنا مزيانين.
الا بغيتي ديبلاسي مثلا هاد لو كاري هذا بوحدو وليو باش تقيس هنا الا ديبلاسيتي من هنا كيديبلاصاو بجوج. الا بغيت نديبلاسي هذا بوحدو كنديبلاسي غير من لو بتي كاري اللي هو غري. فوالا انا قديت لهم لا ميزون فورم ديالي هما مزيانين. فوالا نديبلاسي هاد لو تيتر ديال هاد الفورميلير هذا او ميليو. سي بون نجي افيشي هنا كرياسيون مود دافيشاج. فوالا ها هما الساعه. نزيد لهم واحد الكاري هنايا باش نديفينيوهم مزيان. format couleur bordure. couleur du bordure, couleur du bordure. Voilà. دابا نفيريفي. سي بون هي مزيانه. ajouter accédant, la date d'accédant, l'heure, la durée et la date هنا tout simplement كتكليكي وكتختار لا دات. فوالا هذا هو الفورميلير مثلا الاولاني ديالي اجوتي ان اكسيدون. مزيان. انا اونغوجيستري الفورميلير ديالي جو لو فيرم. نجي دابا اجوتي امبورطونس. مزيان. راه مازال ما كملناش هاد الفورميلير ديالنا، مازال خاصنا liste des relents pour ajouter le matricule et le type d'importance. مزيان. من بعد نكملوهم نجيو ليست ديال الرولون نبداو بداكشي اللي ساهل. امبورطونس شنو عندنا؟ فوالا ما فيهاش بزاف. امبورطونس دوك غادي ندير كريي اسيستون فورميلير. شنو بغيت؟ غير لامبورطونس هادشي اللي غادي ناخذ هنا. فوالا سويفون نسميها ajouter importance. Terminé. Voilà. Notre création. Afficher le sélecteur, نحيدوه. Données, entrée de données. C'est bon. هذا الا بغينا يكون عنده لا ميم ميزون فورم نقدر ندير غير هذا هكا ونجي هنايا. فورما كليكي غير هنا. اي فوالا. ما خدامش لو بانسو ما بين اونتر دو فورميلير. سي بون ماشي مشكل. دونك نخدموها عاوتاني من هنا. فيرمي. On déplace au milieu. Pinceau et voilà, ça fait هادشي اللي كاين.
فوالا هادشي اللي كاين فتا كرياسيون افيشاج مزيان صافي enregistrer importance enregistrer et fermer من بعد غادي نجيو salarié formulaire salarié شنو غادي ناجوتي الماتريكيل والاي دي د salarié ولو ديال salarié الاي دي د سيرفيس ما ديما ندير به فوالا حتى هو من بعد عاد غادي ناجوتي نسميه هنايا اجوتي salarié voilà نفس الشيء mode création et on va utiliser le pinceau. C'est bon, مزيان. Voilà, وبقاو لي données, entrée de données, غادي نمشي formulaire. Entrée de données, oui. Voilà. Création. Afficher, c'est bon. Sélecteur, مازال ما حيدناش. On va enlever le sélecteur. C'est bon. Afficher, ها هي مزيان. بقى لنا دابا صافي enregistrer et fermer. شنو بقى لي اخر؟ بقى لي لو سيرفيس. une formulaire création avant سيرفيس. شنو غادي ناجوتي غير لو سيرفيس لان الاي دي كيتزاد راسو لانه نيميرو اوتوماتيك. فوالا ونسميه هنايا فورمولير اجوتي سيرفيس. الوغ غادي نبدا حتى هو قاد فيه مود كرياسيون فورما فورمولير افيشي لو سيليكتور هو الاولاني كنحيدو دوني ندير ليها اونطري دوني وي la mise en forme en rouge. Service. En bleu, pinceau, et voilà. On vérifie, création. C'est bon. فوالا هاد السيليكتور ممكن تا هو نحيدوه يمشي لهنا بغينا نحيدو هذا هما barre de défilement verticale et on va l'enlever صافي مزيان. ها هو فورمولير d'ajouter un service هي حتى هي مزيان فوالا سي بون. دابا بقاو لي فورمولير دو سيبريسيون مي قبل من الفورمولير دو سيبريسيون خصني نريكل هاد فورمولير داكسيدون فورمولير د سالاري. غنجي فورمولير د سالاري شنو بقى خاصني هنايا طابل د سالاري ها هو فيه لو الماتريكيل لو نو اي لاي دي د سيرفيس. هنا مازال ما عنديش لاي دي د سيرفيس. هنا باش ناجوتي اي دي د سيرفيس غنجي هنايا مود كرياسيون كبر شويه هذا نجينا اجوتي الاي دي د سيرفيس باش ناجوتي غير ليست ديغولون فوالا
شنو بغيت نختار انا هنا فوالا سيرفيس سويفون بغينا نافيشيو ما نافيشيوش سي با غاف ماشي مشكل سويفون ميموريزي فين غادي نميموريزي في اي دي سيرفيس فوالا اي سويفون سويفون فورما نعطي واحد الفورما بحال هذا سي بون سيرفيس نجيو نافيشيو مود فورميلير فوالا ها هما لي سيرفيس سي بون حنا سالينا مع فورميلير ديال سالاري قديناها مزيان شنو يبقى لي اخر فورميلير داكسيدون فورميلير داكسيدون شوفوا الطابل داكسيدون شحال فيه دونك الطابل داكسيدون فيه 5 انفورماسيون 1 2 3 4 5 ياك شنو هو اللي بقى خاصني انا لايدي de l'importance et le matricule. Voilà, tout simplement. Mode création. Et se déroulant. شنو بغيت انا دابا بغيت ندير شنو خصني ماتريكيل الاي دي ديال لامبورطونس نبداو بالاي دي ديال لامبورطونس فوالا طاب دامبورطونس اجوتي امبورطونس سويفون فين غادي نستوكيها اي دي دامبورطونس ولا نسميو لي تيكيت ديالي من هنا امبورطونس بقى لي اخر عاوتاني وماتريكيل نوت سالاري من بعد غادي نجيو لهنايا سويفون وين نافيشيو هذا الماتريكين افيشيو ما بغيناش سي با غراف سويفون ستوكي فين غادي نستوكيو في الاي دي اللي هو في الماتريكين سي بون سويفون غنسميوها هنايا سالاري جو تيرمين فوالا ونديرو لهم ميزون فورم كليكينا اي لو بانسو باش ما تعذبوش معاهم كاملين فوالا دابا انا ساليت مع السالاري ديالي la fiche création voilà l'importance à les salariés هما انا ساليت مع طابل داكسيدون دابا ملي قديت انا les tables pour les formulaires pour ajouter d'abord نقاد les formulaires pour supprimer دابا نقادو les formulaires de supprimer pour supprimer واحد لونطري احنا درناها شنو غادي نبداو الاولاني كوم دابيتود اكسيدون فوالا اكسيدون طابل اكسيدون شنو غادي نسيبريميها مزيان طابل اكسيدون فوالا دير هادشي كامل ماشي مشكل داكشي راه نحتاجو غادي نديرو فوالا سويفون
mode création. Et voilà, هنايا شنو غادي نديرو ليست ديغولونت باش نسيبريميو هاد لو بوطون ديالنا. فوالا ندير هنايا جو سيبريم هذا ماشي كامل نسيبريميه. accéder. نديرو une liste des relents. دابا في الليست دي رولون طروبيله شنو كنا كنديرو كنهزلو البروميير شوا جو كو لا ليست دي رولون اكستري لي فالور دي نوتر تابل دو روكيت. هنا دابا جو ريشيرش واحد لونجيسترومون اللي هي ديجا كاينه درناها. فوالا اكسيدون سويفون. نقدر نديرهم كاع كاملين ولا ندير غير لاكسيدون لا دات ولا لا دات ديال السالاري. ندير انا مثلا لايدي ديال لاكسيدون والصالي نقدر نديرهم كاملين تافيشهم كاملين. سي ماشي مشكل. هنا نقدروا نمسحوهم كاملين نديرهم. فوالا نديرهم هنا كاملين. سي بون سويفون لوردر 300 سي با غراف. نديرو مثلا ماتريكيل ولا سويفون. فوالا هما سويفون. نسميها انا شنو لينا ايتيكيت نسميها اكسيدون تيرميني. اي فوالا وتبقى الموديفي معاهم هادو كاملين جيسكا حتى نكري هادشي كامل ويبقى ليا اخر حاجه شنو هو داك الفورميلير داكوي هو اللي ديفيرون عليهم. اونجستري نصاوب الفورميلير داكوي غادي نجي وغادي نكري هنا فورميلير فيرج. فوالا ها هو فورميلير فيرج. غادي نجي هنا اسمو فورميلير فيرج. شنو غادي ندير؟ هذا نبدا نكري فيه دي بوطون داكسيون. هاد البوطون داكسيون نجي نكليكي على بوطون داكسيون. فوالا شنو كدير البوطون داكسيون؟ اوبيراسيون سيغ اس على لونجيست على فورميل. فوالا هاهي الفورميل. شنو غيدير؟ غادي يحل لي واحد فورميل اوفغيغ اون فورميل. غادي نجي فوالا شنو هما لي فورميل اللي عندي هنا مثلا اجوتي اون اكسيدون. فوالا هاهي سويفون نسميوها مثلا اوفغيغ مثلا اكسيدون. فوالا غادي كنكري كامل لي طاب ديالي كاملين هادو هاد الفورميلير هادو كامل نكريهم بحال هكا حتى الاخر. غادي ندير واحد كيتي. شنو هو الجديد ليه باش بلا ما نطولوا في الفيديو ما نطولوش في الوقت؟
شنو اللي هو كرياسيون، هي افيشي مود فورميلير. فوالا فانا كليكيت عليها طق غادي يحل لي انا هاد اجوتي ان اكسيدون. من الاخر كاع فاش غادي نسالي وانا عندي هاد نو با انغوجيستري، لا بلاش لا ما انغوجيستريش نو. فاش غادي يسالي عندي انا هاد الكرياسيون ديال هاد لي طابل ديالي، وغادي يبان عندي انايا الطابل ديالي بحال هكا. فوالا تو سامبلومون انا ساليت الكرياسيون ديال لي فورميلير، ساليتهم. انا بغيت مثلا اجوتي سالاري، كنكليكي هنا سي بون مزيان. انا ساليت دابا الكرياسيون ديال هاد الفورميلير ديالي. دابا بغيت نعطيه لوبيراتور تسيزي، هذا هو اهم حاجه، هي بغيت نعطيها لوبيراتور تسيزي. هو ما خصش يبان عنده هذا الشيء هذا باش ما يموديفيش ليا انا في الفورميلير ديالي، وما خصش يبان عنده هذا الشيء باش ما يموديفيش ليا في لي طابل ديالي. هاد لي طابل ما خصوش يقيسوا مزيان. فاش كنسالي انا لي فورميلير ديالي، كنونجستري انا هاد لو طرافاي ديالي، فوالا، وكنفيرمي. مثلا كيبان عندي لو طرافاي هو هذا، كندير عليه واحد البتي كوبي، فوالا كوبي، باش لا خسرات ليا فورميلير ديالي ولا لابليكاسيون ديالي نعاود نصاوبها. كنخدم غير على كوبي. غادي نجي نحل هنا هاد الكوبي ديالي، فوالا سي بون، اكتيفي الكونتوني. غادي نجي اول حاجه غادي نجي هاد فيشي اوبسيون هنايا، هاد لوبسيون هادي غادي نمشي لباز الدوني. فوالا باز الدوني شنو غادي نخلي لهاد ليوتيليزاتور، هاد ليوتيليزاتور ديزاكتيفيو الميكرو. ديزاكتيفي الميكرو. شكون هذا؟ قولي معاهم. قلنا غادي نجي باز دوني اكتيف، وغادي نجي غادي نحيد ليه انا هاد لي دغوا اللي عنده هو هنا كاملين. فوالا شنو عنده الباك ديتا هو دار تحتاني، ممكن نمشي به المود كرياسيون، غادي نحيدو ليه. فوالا شنو بقى ليا لي توش سبيسيال ديال اكسيس غنحيدهم. شنو من بعد نافيغاسيون تا هو غادي نحيد لي نافيغاسيون، الفولي د نافيغاسيون هو هذا غنحيدو ليه. الموني كومبلي تا هو غادي نحيدو اللي كاين هنا. الموني كونتكستيال هو هذا، الموني كونتكستيال هو داك كتكليكي بلا سوري. فوالا هادشي كامل غنحيدو ليه. من بعد غنجي لو ريبون غادي نحيد ليه هاد لاكوي غنحيدو ليه كامل. اوكي شنو تيطلب مني هنايا؟ خصني نفيرمي ونعاود نحل. اوكي جو فيرم وغادي نحل ليه هنا هاد لابليكاسيون. اون فوا هو غادي يحل لابليكاسيون، شنو غيطلع عنده؟ فوالا هادشي اللي غيطلع عند هذاك ليوتيليزاتور ديال هاد اكسيس. هادشي اللي ما عنده حتى حاجه فين غادي يخدم، هادشي اللي عنده. بغى اجوتي سالاري كيكليكي هنايا، كي اجوتي سالاري كيسالي كيفاليدي كيفيرمي. بغى يسيبريمي سالاري غيكليكي عليه، غادي يعزل السالاري اللي بغى يسيبريمي. مثلا بغى يسيبريمي الاولاني، فوالا يكليكي غيمسح السالاري غادي يصيفطو بحال هكا. سالا من لونغوجيسترومون ديالو، بغى يكيتي لابليكاسيون كاريمون يجي كليكي هنايا صافي. هادشي هذاك لوبيراتور سيزي اللي غتعطيه يخدم، هادشي اللي غيدير. بغى يحل عاوتاني لابليكاسيون غيكليك عليها دو فوا صافي. هادشي اللي غيبان عنده، ما يبان عنده حتى حاجه اخرى، ما عنده فين يموديفي، ما عنده الموني كونتكستيال. بغى يكليكي بدغوات ما كاينش حتى حاجه، ما كاينه. فوالا صافي. بغى اجوتي اكسيدون غادي كليكي، غادي اجوتي لامبورطونس داكسيدون، غيفاليدي غيفيرمي سي تو. بغى يسيبريمي غيكليكي غيقلب على داك الشيء اللي بغى يمسح، فوالا غيكليكي غيسيبريمي لونغوجيسترومون. هادشي اللي عنده سي بون. هادشي اللي كاين في هاد الفورميلير ديال لاكوي. كيفاش غادي تخلي انت تقادو لواحد ليوتيليزاتور اللي هو عادي، واحد لوبيراتور سيزي اللي هو مكلف غير بلا سيزي ديال لي دون. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين اليوم. وتا ان شاء الله حتى نهار الاثنين ونبداو حاجه اخرى.